xasida yi rek man mën a xam sëriñ ci xasida yi rek seen ko mën a bégale yow mi seetaan vidéo bi bul fàttee abonné activer cloche bi partager te commentaire ci vidéo bi jërëjëf Serigne Touba Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. لك سكري لجنة بمدادي أنت ربي وكنت لي بمدادي لك سكري لجنة بمدادي أنت ربي وكنت لي بمدادي لك سكري لجنة بمدادي لك سكري على جميع ألال سدالي لجنة ساسدادي لك كل يا سلبخا سرمدا يا عمادي هب لي أنعد مسرورا لحبيب به عليك اعتمادي من قيل وسلام وتود ذي بقاء يكون لي بمرادي حنية رسائدا وأمان حنياني عن الوباء والجرام مدني من كما أسى في دوام وبخطر فالأولى بانفرادي من قبلي بلا انتهاء سلامي واسع للملا الكرام من عبادي دائم تبدي الرداء بيادي وتبشر خير الورى بمدادي إن الجود والهدى والجمال مالك الملك ذا الهدى والكمال إن الجود والهدى والجمال مالك الملك ذا الهدى والكمال لائق بشكر وهو شكور ودين تسوره بالحلال ليسوق الهلال دون حساب وبخطي يزيل كل دلال هدم الدر عن جنابي دواما وبخير يجود لي ذا جمال مدني فله بخير انتهاء بالنبي الكريم دون اعتيال حمدي الدار للذي ساق فضلا برسول الأمين ستزالي مدني مالكي تكرم باق
بلا مسير سكر لي ميسر الأسير مختار أولياء بلا مسير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والأمر لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعليه وسلم تسليما مواهب النافع في مدى سافي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أقلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والآدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار الآسم وجل سلام دا أجالبة إلى الإيمان والإسلام والإحسان وإلى سعادة الدائمة وفرب رسول الله صلى الله عليه وسلم أي سقرأت أو كتبت أو نصرت إليها أبدا أمين يا رب العالمين وجعل مما تتقنا بالأرضيين والولدان في جنة وحد المتقون وجعل من بشكر إليك وإلي عليه الصلاة والسلام بسم الله ينمر آي بلا مناع ولا انتهاء حمدا لرب خير المربي قدر المقلب بالاقتداء لا سكر بلا كفار وهو النسير من الفداء لو اغترابي بالاغترابي لو اقتراب ما تداي لك رداء لك السماء لك الرجاء ما تداي يا من سفاني يا من أماني أمن جفاني بمعوداي أسبل سطور أصل أماري كشر خير بلا كداي يا من أجاب من استجاب عبد الإجابة في الصنداي يا سل جمال يا سل جلال يا خير ولي سفر آي يا سل أدي يا سل وجودي
كل بجود بالانتهاء سافي وصول بلا قبال لجد بسل جم رداء قبل تلاوة ما الألاوة قبل الدراية لدى اللداء أصلحت على بلا انتحال بيد إيال بلا بكاء لخب المتاب ومن جنابي وصل مع بجاب سكاي خن القرورة وقرورة قبل النسورة مع احتكاي خذ للنوال عين كمالا يا من تعالى أمسركاي ست أدايا قط أدايا لبريداي دون استكاي يا خير مخن أغنى بمني عليه أسن بلا قلاي لك الشكر عند الديار يا ذا القدر بلا جلاي يا من كساني يا من سقاني يا من أماني عن القلاي أنت مرادي أنت حمادي نوير فؤاد يا سلياي ساسا تعب يا سبترايبي تعرت جيبي كالفياي أن أيت السير تيب تميري كل بقريك للقياي يا خير مهي كل برأيي وخير زيك الاسكياي قبل استقامة قن الملامة قبل الكرامة بس اللواء بس الجمال بس كمالي بس المقال بس الدواي بس العبادة بس الإفادة بقرق عادة للأولياء بس النوال ليس القتال مرد رجال على الخياي بذاب سوي الإجابة جل كعبة سوي الياي بس الأوروبي جل الكروبي نور القريب محرياي سك المنير سك البصير لو أسر بس السناي لو كتاب بلا هتاب ولا إجاب ولا أناي خير البرايا يا سلمسايا يا ذا الأدايا زابي بناي أنت سرر بلا قرار سافي برر نار فناي فيك قوله ولا أوله فيك هول بلا فناي أني جاساك رب أداك فوق المناك يوم جزائي جزاك ربي يا قرئبي خير المؤبب الارتساي إني القديم أجل أقيم ولا أريم صلاة ساي أنت مجير من الخرار ومن قرر دع السقاي سنت مكان ست أماني قبل السماني بس البقاي أنت سلك إلى المليك ما إلو فوق محت النقاي أنت جميل لك أميره أنت رسول بلا جراي لك لسان مع جناني ولا أدنك السعراي أنت سبيله بك الوصول لمن ينيل قرازراي أسأبت أرياس أبتقي كما درائك الكبراي خير الأنام فيك القلام بنا ملام بالبرداي يا سال جميل يا سال فضيلة أنت وسيلة لسقلاي فيك السكون إلى المدينة بلا فتن ولا انقلاي خير عباد باب الهياد نور بلاد أسنى الرجاي أسأبت قمم أو تسلمي ليجد بعلم دعي نجاي أسأبت فقر ليس سري من غير مكر ولا عجاي سكيت النفس فقط نفسي أسأبت اللبس سنت قتاي سنت جئتي ستيباتي أبقيت ساعة ما أتاي لك رجع مع الجماعي بغير جي ولا قتاي لك التفات يا سلسلاتي بعد ساعة ما سناي أنك رديت بك النسيت كما قنت أني أناي لك امتدع يا سلسلائي يا زلفل يا سلقناي فيك أنادي كل البلاد ليس العباد بالنقماء فيك ما أوتما قد جنيت فيك ابتقيت خير النماء فيك صعاب فيك عيابي بلا اختراب لك انتماي
سانسات عبي أوتا جنابي بلا كهب ولا أباوي يا خير ما مع جنائي مع المساء وقت السباي أنت حبيبي يا من حبيبي بلا أيب ولا سباي يا خير وحي يا خير رائي يا خير دعيل في السماء صلى عليك بمن لديك مسلم عليك عند رماي عليك السلام دحبا وكرم من بيك أدم انتماي بيك قوده بيك أفيده يا من يسير سبتفاي سبت أقول نعج رسولي مع القفل مع القباي سبي ستعيل سلبعاي مع القطع مع جفاي سك متعذك سجياو بيراو ثورباي سك الولي سك النجي سك السفي سلتباي سك الأسيب سك النسيب سك الأجمد إباي وهو النفيس فلا تقيزه وهو رئيس الأنبياء شمس السماء سلام فراسي خير الناس للأولياء شفاء صدوري للقدوري بدر بدري بدلياء خيس السكور ليس الكفاري نافي نفر مبد القلاي جنات عادي نيران عادي فالفضل بادل الأقلاي ما يلقتايا بدل الهتايا عادي البر بالأقلاي لو برا على وسباء لو جمع أو ارتقاي إن رام علما أو رام قلما أو رام سلما بقلقاي فسك يهدى وسك يهدى لو هدى سبسقاي عاد مجير نور منير قيس بشير لستداي عاد النسير داع بصير ليس النسير لستداي مسكن للساكن بسر لباكن مسكن لأكل وسن داي من جل سالب من جل ناسب جل أوالي أمس ابتقاي خم فقيري جبر كثيري جيت أقرب وقاي وهو الجلي وهو القفي وهو نجيل البقاي لو خطاب لو جوابه لو عظام أرداي لو برر لو سرر تلقر بهد قلاي لو كتاب بهد متابي من كل أب مع المداي لك قوارق من في القلائق ليس لسابق ولا لجاي من انشراف وسأل آبه عمن يقابد تداي خير البرايا سلط البرايا ليس القتايا رمت النجاي أنت الكريم أنا الخديم دهرا أقدم فيك السماء رمتم تدعي تفراء يكفت لما الحناي إني بمده أنت ربئي خطا والنجم أبناي لكن أجزت عمل تمست وما مدحتك النبلاي قارمي داري أرف عادي عن مدي عادي للبدلاي فكيف أهمت المؤيد والمؤمن للقلاي لكن أنادي كل بادي إلى إماد بلا جلاي يا أهل البر يا أهل البحر وجوال البر بحر سقاي ما الغيوب مد الخياد منقذ جيوب من التقاي مد الأياد مهتي أهادي مهتي مراد مع رقاي مع إذا سعي الموت الفدايل مهم الناس بعد أباي نم الأبيب نم القريب نم الأبي مع القفاي عمل إيالك فالقتال ما المجال بلا رفاي أخفى سرور عبد القيادة خادم سرور لسرجاي ساف سقيما نفل عليما خاد القدم على النجاي قد فاتك قبل قد باس فضله فالضر والله والنفع جائي جل النواعم بأجائب نافي ما سعب دلوآي مسل القيور إلى القصار بعد نشر بعد بآي
قيس أفاد من استفاد ليس الأبد عند دعائي لو مناقب لو عجائب لو قراه بالانتهاء سب يكلم دب يسلم طير يقسم كشد آي سرع تسير قيس يفور بير تفر بلا يساي جزء يعين لو يعين سيب يعين بلا يساي قد سفقر من إن عزرا بنت المدرب الافتراي أكرم بربي أسرى بهبي ليلا لقرب مع البراي خبات يسر من بعد التوري مدي ما بسر الأنبياء سر اللميني مع اللميني فوق اللمين الأسفياء مع أدلال أبدا جلالا أبدا جمالا للقياء قد قادم إسواجعه ودار مع سبيل قاي وساد فيهم وبن عنهم وسين عنهم بر التقاي قد قابل الليل قد سب الليل قد فاق السيل من البقاي قد جاء بالميل للأهل خير وباب در السقاي عسى الكمال فاق رجاله جاس المجال بالاهتماء نال جلالا نال جمالا ممن تعالى رب السماء أكرم بآل أم إيالي رائي رجال اسم النساء نعم الأسيم ونعم الكريم نعم المقيم الرؤساء كافي قرار مع القرار مهتي برور بلا النساء بن الدياري مع الخياري باقي سرور للجلساء لوم تدع بعد النجاي عند السبع وفي المساء صلاة الستة بما الستة قد إبات مع التساي على الصلاة رب أجل ففاق كل فلقياي على السلام والأمر فقم والرجل أسر في الأسكياي على الأتيق باب التاريخ عقل وسوق كل رداي على الوسير سيف البشير رب القدر مدير قداي على ديه عقل أياي خير الرداء من سبقاي على القريبين شرابي رد المجيب بارتقاي على سحب سير الإجابة يوم التعب رد السناي نهم رجال ومجال نيل ونال وقت الأناي ردا سميع على الجميع يوم القصع يوم نداي أرباب غير أرباب دير لباقي مري أو ابتداي كل سجع على ارتباء لو ارتفاع واخترفاي نما الكمات نما الأمات إدان أمات بالاختفاي بهم أفوت ما جفوت بهم نفس ابتداي تنال خير أدع ديري بأسن قير ما تراي فعوالت عمري لم يبقى عمري مع أهل بدر بلا امتراي إني أقول ولا يمير لمن يسل مع الجراي يا سل جلالي يا متعالي يا قير ولي أجب دعاي صلي وسلم على المكلم والضر يا سوى سنوئاي على رسول باب الوصول لنيل سل أمر آي سل الدوام وسد سلامه واذكر كل ما لربناي يا سل إرادة يا سل إفادة خلر سعد للبهتناي كنت داء سنت داء تبدأ النقط داء بلا عناي سافي اختفاء بلا جفاء طيب أسد القداي يا سل وجود كل بجودي وجعل وجودي فوق لداي عبل الدادة قل المرادة يا من أفعل بلا كراي عبل برورة قن القرورة عبدا سرور لكل راي واذكر كلامي ومد كلامي بلا ملام ولا امتداي سدد لساني نوير جناني صافي أماني وسبراي صاصا بدر لقلت ميرا
فلتتفجر لمن يراي عن خصيان من الدلال وبالألال قد السراي كن إتابة قل الكتابة وقبل ما تاب يا سسيداي يا خير ربي قر المربي كيف تقبض ابتداي صل وسلم على المتمم وكل ياسم الانتهاء صل وسلم على المتمم وكل ياسم الانتهاء اللهم بأقوى إلهي تهر الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا